السلام عليكم. معكم سام ديزاد. اليوم راح نشوفو كيف نكونطابيليزيو لو فيرمون دو فون ولا لو فيرمون انترن. واش معناتها؟ عندنا كيكون عندنا بليزيور كونت بانكار كي نديرو لي ترونسفير دارجون اونتر لي كونت بانكار تاعنا يتسموا لي فيرمون انترن، ولا ميم كي نديرو اليمونطاسيون دو كاس من الكونت بانكار تاعنا لا كاس تاعنا. بون هنايا عندي لو 15 جونفي 2019 عندنا ان شاك ها النيميرو تاعو فيه 800,000 دينار alimentation caisse par Société Générale. حنا عندنا كونت واحد سوسيتي في كونت بانكير واحد في لونتربريز تاعنا حتى الدرك. دونك درنا الشيك 800,000 دينار نمحوهم نجبدوهم من لا بنك تاعنا نحطوهم في لاكاس. ومن بعد لو 19 مارس 2019 10,000 دينار بار كاس، تسمى خرجنا 10,000 دينار بار كاس باش نفتحو الكونت واحد اخر، كونت بانكير واحد اخر بي ام بي. وهنا le 25 mars 2019 عندنا ordre de virement في 1,700,000 دينار alimentation compte BNP. هنايا خرجنا 10,000 دينار فتحنا كونت بانكار جديد هو البي ام بي. وهنا خرجنا درنا ordre de virement من Société Générale في 1,700,000. وهنا لي كوميسيون دو بانك في 1,190 دينار. حنا كي نديرو كي نديرو ان ordre de virement كاين دي كوميسيون اللي يدوها لا بانك اللي هي 1,190 دينار en TTC. نروح نشوفو كيف نكونطابيليزيو هاد لي زوبيراسيون. بون لوبيراسيون الاولانيه نروحو لسوسيتي جينيرال، راح نديرو اليمونطاسيون دو كاس. قلنا لو 15 جونفي يجي هنا لو 15 جونفي. حنا كي نديرو هاد لي زوبيراسيون بون هاد لي فيرمون اونتر لو كونت اكونت ولا اليمونطاسيون دو كاس من لا بنك تاعنا، كاين ان كونت انترميديار هو 58 فيرمون انتر، وهذا لازم يتصل لهاد الكونت. ان كونت انترميديار لازم يتصل له. ندير نيميرو تشيك نكتبو اليمونطاسيون كاس 800,000 واش نكريديتيو لا بنك تاعنا سوسيتي جينيرال باسكو يخرجوا دراهم. كي نروحو لسوسيتي جينيرال كونت تاع سوسيتي جينيرال نلقاو 800,000 دينار نخرجو في الكريدي نقصو دراهم، كانوا 24 مليون يكالك رجعت 23 مليون. كي نروحو الكونت تاعنا الانترميديار نلقاوه ماشي مصولدي، نديرو 800,000 دينار وقتها يتصولدو دراهم كي يخرجوا من سوسيتي جينيرال وين راحو دخلوا لاكاس. نروحو لهنا جورنال تاع لاكاس جونفي لو 15 توجور نديبيتيو لاكاس باسكو زادت. نيميرو تشاك 657 65 50. نكتبو اليمونطاسيون كاس بار SGA. يصومي باش نكريديتيو 58. نروحو لاكاس نلقاو فيها 800,000 دينار هاذيك. كي نروحو الكونت هذا نلقاوهم مصولدين. حنا كي ما يكونش مصولدي تما واش معناتها هي ما جوزناش لا تسمى كي دراهم نخرجو من لا بنك ولا ما كونطابيليزيناش دراهم كيدخلو لاكاس. دونك هنا راه صولد زيرو. لوبيراسيون دوزيام واش قلنا خرجنا من لاكاس 10,000 دينار باش نفتحو كونت جديد هو بي ام بي. هنا في لاكاس قلنا وقتاش مارس 19 مارس. le 19 مارس خرج دراهم بلاكاس صافي نديرو 58 توجور وأنا مصولديها لك. ouverture زعما كونت بي ام بي درنا 10,000. شنو الكونت
واش نكريديتيو لاكاس خرجوا دراهم باسكو هاي لاكاس نروحو لهنا نلقاوها توجور كاينه سولد باسكو مازال ما كونطابيليزيناش الكونتر بارتي دوزيام ليكريتير تاعنا وهنايا لاكاس خرجت 10000 دينار قعدوا 780000 شاك فوا ندخل نشوفو هكذا باش شاك فوا نتعلمو كيف نقراو الكرون ليف تاعنا ولا كيف نقراو لي بيلون تاعنا دونك سي بور سا شاك فوا نحب ندخل 10000 دينار كي خرجوا من لاكاس وين راحوا دخلوا بي ان بي حنا ما عندناش جورنال تاع بي ان بي باسكو كونت جديد نديرو انسيري حبسنا في 009 صافي 010 نكتبو بي ان بي تريزوري فوالا كارت كريا مارس كنا وقتاش لو 19 مارس كيما فتحنا جورنال تاع بنكه جديده نروحو هنا في 512 كاين غير سوسيتي جينيرال نروحو نفتحوها هنا في الكونت بانكار 512 دوبل زيرو هنا درنا هنا نديرو 2 نكتبو بي ان بي هاك كونت بي ان بي 10000 دخلوا دراهم واش نكريديتيو 58 هنايا في الديبي نروح نصلح كي نروح الكونت جديد اللي درناه تاع بي ان بي فيه 10000 دينار نروحو ل 58 نلقاوه مصلدي هادي مع هادي ومن بعد واش درنا لو 25 مارس لو 25 مارس درنا ان اوردر دو فيرمون 1,700,000 جبناهم سوسيتي جينيرال وفيريناهم في بي ان بي صافي هنا 512 بي ان بي زيد ها بي ان بي هنا اورديري اوردر فيرمون نديرو augmentation compte BNP par HGA 1,700,000 58 توجور لازم في هاد تاع ليفيرمون انتر هادو لازم توجور 58 هو الكونت يكون انترميديير هاك 1,700,000 بي ان بي ولا فيها 1,710,000 وهنايا باش نلقاوه كاين سولد 1,700,000 لازم يتصولد كيف نصولديه نروحو دوكا سوسيتي جينيرال كيما دخلنا دراهم بي ان بي دوكا من خرجناهم سوسيتي جينيرال هاك مارس قلنا لو 19 مارس نو لو 25 مارس 58 alimentation compte BNP par HGA وهكذا باش ميم كي نقرا في الجران ليف نعرف الدراهم هادو منين جاو منين خرج منين تاليمونتير باسكو يقدر يكون عندك 4 ولا 5 كونت بانكير اشاك فوا نكتبو هكذا باش يكون على بالنا الدراهم منين جاو 1,700,000 هنا لا ديفيرونس اللي كاينه حنا درنا لورد فيرون سوسيتي جينيرال ديبوزينا في سوسيتي جينيرال والدراهم دخلوا بي ان بي صافي لا كوميسيون اللي دارت نخلصوها في سوسيتي جينيرال باسكو الاخرى دخلوا لها دراهم برك مي هنا لوبيراسيون تندارت من تدارت من سوسيتي جينيرال هما حتى من حطينا لورد فيرمون درنا ترونسفير دارجون من كونت تاعنا سوسيتي جينيرال بي ان بي دونك لي كوميسيون خلصوهم معنا الكونت تاع لي كوميسيون هنا وقتو 1,700,000 بصح هي ريالمون لا بنك تاعنا ما خرجت 1,700,000 خرجت 1,700,000 اللي راحت للبي ان بي وخرجت 1,190 دينار اللي داوها لا بنك 1,190 دينار اللي داوها لا بنك هي تي تي سي لا طاكس تاعها هي 1,000 دينار والكونت تاع الكوميسيون بانكار هي هايليك 627 بون نديرها هكذا 100 دينار ومن بعد لا كوميسيون تاع 1,190 دينار سون تي تي سي صافي فيها تي في نروحو نجوزو التي في تاعها التي في تاعها هي 190 كي نديرو التوتال تاعهم هنايا طيح 1,190,000
512 Société Générale. هايك هي صح خرجوا 1,700,000 اللي راحوا اللي درنا لهم ترونسفير لو كونت تاعنا تاع بي ام بي، بصح هي ريالمون خرجت 1190 دينار لا كوميسيون تاع لا بنك. دونك هذه هي لا سومريه اللي خرجت. كي نروحوا لهنايا نلقاو سوسيتي جينيرال ولاو فيها 21 مليون، هي فيها كانت فيها 24 800,000 راحت لاكاس، 1,700,000 راحت لا بنك. دونك رجعت فيها 21 مليون. كي نروحوا لاكتيف لاكتيف نلقى متبدل والو ابار هنايا. هنا كي واش درنا حنا دوكا يدور توجور هنايا يدور غير هنا. واش درنا هنايا لا سوم اللي خرجت من لاكاس بون من لا بنك تاعنا راحت لاكاس ولا من لا بنك تاعنا الكونت بانكير واحد اخر توجور قعدوا هنا. دونك ما يتبدلش المونطون. واش تبدل هنا؟ تبدل حاجه واحده، لا كوميسيون اللي درتها لا بنك فيها 1190 دينار هاي خرجت منها. هنا خرجت 1190 دينار، هنا فيه 910 باسكو تي في تزيد هنا، مي هنايا ما تبدل والو ابار لا كوميسيون درتها لا بنك. هنا كاين شونجمون في تي سي ار. في تي سي ار حنا واش قلنا دانيير فوا؟ قلنا دانيير فوا في تي سي ار واش يكون فيه كونت 6 و كونت 7. حنا كي درنا لا كوميسيون تاع لا بنك الكونت تاعها سي 127 سي اون شارج. دونك تخرج هنا 1000 دينار. هنا كلش اونور تاكس باسكو تي في سي با اون شارج، تي في سي ريكوبيرابل. تي في دوك نخلصها في لا بنك ولا في لي كوميسيون ولا في لي فاكتور داشا نخلصها. كي نديرو لي فاكتور دو بنك بعد ريكوبير وبعد نشوفو كيف ريكوبيريوها. مي لازم توجور نفهمو بلي تي في سي با اون شارج، تي في سي ريكوبيرابل. هاي صافي. هنا واش معناتها كيف نقراو تي سي ار؟ تي سي ار كاين ان ديفيسيت تاع 1000 دينار. علاه كاين ان ديفيسيت تاع 1000 دينار؟ باسكو جوزنا اوبيراسيون واحده غير اسمو لا كوميسيون اللي دارت مازال ما جوزناش لي برودوي، مازال ما جوزناش لي زوطر شارج، مازال جوزنا غير 1000 دينار. كي نروحو للباسيف، الباسيف ما يتبدل والو، يتبدل حاجه واحده. حنا واش درنا ما عندهاش علاقه مع اليدات، دونك ما يتبدل والو ابار هنا تجي ريزولتا تاع تي سي ار هي اللي تجي لهنا. نورمالمون هنا شفنا واش كاين، واش شفنا كيف نديرو لي فيرمون انترن. جينيرالمون ماشي حاجه كبيره، برك نفهمو بلي كاين اشاك فوا كاين ان كونت انترميديير اونتر هاد لي زوبيراسيون اللي نديروهم، وهاد الكونت انترميديير تاع 58 لازم يتصولدا. الا ما تصولداش واش معناتها ماذا كاين اكيوتي مازال ما جوزناهاش. يا دراهم خرجناهم لا بنك مازال ما دخلناهمش، بون خرجناهم من الكونت بانكير تاعنا مازال ما دخلناهمش كونت واحد اخر ولا في لاكاس ولا دوك. كان معكم سامدي زاد ويعطيكم الصحة.